السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله زي ما احنا شايفين هشرح معاكم باترون غرزة جديدة، وهي غرزة الفراشات لعمل سكارف، لو هنعمل بيها سكارف أو كوفية أو حتى كمان شال مستطيل حريمي كبير. زي ما احنا شايفين غرزة قد إيه جميلة، وشكل الفراشات مميز جدا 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 بالشكل ده. وكمان ممكن نطبق بيها بوليرو، ممكن نطبق بيها بلوزة زي ما احنا حابين نستخدمها كل الاستخدامات. الباترون بتاعنا بيكون ده شكله بالشكل ده. احنا طبعا الوحدة اللي احنا شايفينها دي مكونة من 40 سلسلة، 40 سلسلة، وكمان اللي هي سلاسل الارتفاع هيبقوا 43 سلسلة. بس احنا طبعا سلاسل الارتفاع هنحسبها من العدد، اذا لما نيجي نشتغل السطر الاول هنشتغله زي ما احنا شايفين بغرزة ايه العمود بلفة. يا ريت حتى كمان تسجلوا الباترون، تصوروه وتسجلوه عندكم بحيث ان انتوا لما تيجوا تشتغلوا، انا بحاول اقرب اكتر، يكون الشغل معاكم سهل وواضح ومفهوم. هنشتغل 41، مفروض يعني طبعا ان هي هيكون 41 غرزة. احنا في البداية بنعمل 40 سلسلة والتلاتة الارتفاع، لكن التلاتة الارتفاع هنعتبرهم عمود بلف. تعالوا بقى نشوف هنشتغل الغرزة بتاعتنا ازاي. وداخل الغرزة بتاعتنا على فكرة في غرزة جديدة، وان شاء الله هشرحها لكم في مرة لوحدها. هحاول حتى ان انا اكبر لكم الغرزة دي اللي هي غرزة الواي زي ما احنا شايفين. لو نلاحظ غرزة الواي دي، طبعا احنا شايفين الباترون بيقول لنا ايه. الباترون بيقول لنا ان هو طبعا هيشتغل 3 عمود بلفتين، بس طبعا هيشتغلوا ازاي؟ هيشتغلوا فوق عمود بلفتين. طب دي هعملها ازاي وانا طبعا هبقى يعني انا خارجة من الغرزة دي اهي. حتى دي كمان فيها فكرة جديدة، ان احنا في الحتة دي هنرتفع السلاسل ونرجع نشتغل على السلسلة الاولى اللي احنا طبعا ارتفعناها خالص، وبعد كده نروح بعد ما نخلص الغرزة دي نشتغل شكل الواي اللي احنا شايفينه دوت بغرزة مكونة من عمود بلفتين. هو هنا طبعا عامل لي فوق 3 عمود بلفتين ومن تحت عمود بلفتين. الفكرة في كده ان احنا طبعا هنشوفها دلوقتي وهنعرف الفكرة دي هنطبقها ازاي. ممكن نطبقها بعمود، ممكن يجيب لي ايه بدل ما يقول لي تحت لفتين، ممكن يجيب لي شرطة واحدة، يعني عمود بلفة واحدة بس من تحت. وهقول لكم دلوقتي ازاي تعملوها بلفة وازاي تعملوها بلفتين. وعندنا غرزة البيكو، انا اعتقد لسه ما شرحتهاش مع عندي في القناة، لكن انا شرحتها في مفارش كتير، مفروشات كتير، لكن كمستقلة ان شاء الله هعمل لكم فيديو عنها لوحدها بشكل مستقل. يبقى احنا قلنا ايه؟ احنا عندنا دلوقتي زي ما احنا شايفين غرزة الفراشة او شكل الفراشات، شال الفراشات، وكمان هناخد شكل غرزة الواي. ده الشكل طبعا زي ما احنا شايفين. انا بس ما حبيتش اطبق باللون ده علشان خاطر ايه ما تنزعجوش من الوان الغامقة. هنجيب خيط اي نوع، طبعا خيط انت حابه تستخدميه، متوسط السمك، رفيع، سميك، زي ما انت حابه. لو هتعملي بيها كوفيه او سكارف حريمي بنفس العرض دوت زي ما احنا شايفين. اقول لكم حتى كمان ده مقاس قد ايه الشغل ده. بسم الله، 25 سنتي. يعني اعتقد ان انت لو هتعملي سكارف بيتلف حوالين الرقبه، بتهيالي المقاس كده كويس جدا. المقاس ده انا عملته من ابره رقم 3.5 ملم، وخيط زي ما احنا شايفين متوسط السمك او مائل للسميك لكن مش سميك. لو استخدمي كمان خيط سميك هيكون افضل وهيكون اكبر لو انت حابه المقاس او الحجم اكبر. قلت لكم تاني بالشكل دوت. هجيب انا معايا دلوقتي زي ما احنا شايفين الخيط يعتبر هو مش رفيع لكن مائل للرفيع، يعني اقرب منه، يعني اقرب للرفيع اكتر من السميك. يعني بصوا ده متوسط السمك، ده ارفع منه. وزي ما قلت لكم هنشتغل باي نوع خيط انت حباه، هنشتغل باي حجم ابره طبعا انت متوفره عندك هي والخيط بتاعها. هشتغل بابره رقم 3 ملم. البدايه بتاعتنا ان احنا طبعا هنعمل 40 سلسله. علشان نعمل سلسله لازم نعمل عقده بدايه. هسيب مسافه من الخيط وهلف الخيط بالشكل ده، وهدخل بالإبرة بتاعتي داخل الخيط، ألف الحلقة، ألف الإبرة على الخيط وأسحبه من الحلقة الموجودة على الإبرة. طرف الخيط القصير هشده بالشكل دوت. قفلنا كده عقدة البداية بكل سهولة. علشان ترتفعي السلاسل بيكون عندك حلقة على الإبرة، بتلف الخيط وتخرجي بيه من الحلقة دي كده. معايا 1 2 3، وهكمل أنا بالشكل دوت 40 سلسلة وهرجع لكم.
رجعت لكم تاني وبالشكل ده اشتغلت 40 سلسلة زي ما احنا شايفين. المرحلة اللي جاية هرتفع طبعا، ارتفعت كده 40 سلسلة، هرتفع بعديهم التلاتة زي ما اتفقنا 43 سلسلة. ادي 1 2 3. بس انا ليه قلت لكم 40 سلسلة دلوقتي؟ قلت 40 سلسلة علشان خاطر التلاتة دول هنعتبرهم عمود بلفة من العدد اللي معايا في الشغل في اول سطر. اما لو انت هتحبي تكرري العدد دوت مثلا، يعني 40 و40 و40 120، لو انت هتعملي مثلا شاي الحريمي مستطيل، اذا هتعملي مثلا تكرري العدد دوت. لو شوفي بقى المقاس اللي انت عايزاه، يعني مثلا لو انت عايزه المقاس، بس المقاس كده لو احنا عملنا على المقاس ده هتكرري المقاس مرتين. انت عندك 25 و25 50، لو عايزاه 70 او 75 سنتي هتكرريه 3 مرات. لو عاوزاه متر هتكرري 4 مرات العدد ده. يعني 40 4 في 4 ب16، 160 سلسلة. اوكي، من البداية كده انت طبعا العرض بتاعك بتحدديه من البداية. عايزة تخلي الفراشات طبعا هي اللي بالعرض بالشكل دوت، بحيث ان هي تتلف على طبعا الجسم وتكون هي جاية بالشكل ده، يبقى هتعملي طبعا عدد السلاسل البداية هتقسميها. طبعا احنا العرض بتاع الشال المستطيل بيكون حوالي 2.5 متر او 3، حسب ما انت حابة. شوفي بقى عشان توصلي ل3 متر بالغرزة بتاعتك دي هتكرري ال40 دي كم مرة. يبقى انت لو عايزاها تيجي بالطول كده بحجم مقاس حاجة صغيرة زي اللي احنا عاملينها دي، يبقى دوت هتعملي العدد 40. عايزة العدد اكتر من كده مرتين هتعملي 80، عايزة اكتر من كده 3 مرات هتعملي 120، وهكذا. كل ما تحبي توسعي المكان بتاعك او المساحة بتاعتك اللي بتشغليها هتزودي 40 في كل مرة. دلوقتي بعد ما اشتغلنا 3 سلسلة هعد 1 2 3 والف الخيط على الابرة وهبدأ اشتغل بغرزة العمود بلفة. نرجع تاني، عشان اشتغل بغرزة العمود بلفة بيكون معايا حلقة على الابرة، هلف الخيط على الابرة بقى معانا حلقتين. هسيب طبعا 3 سلاسل ارتفاع 1 2 3 واروح لرقم 4 في الضلع الخلفي من السلاسل زي ما احنا شايفين. انا ما عنديش حرف في كامل اشتغل فيه تحت اهو، ما عنديش غير الضلع الامامي ده اللي قدامي والضلع الخلفي اللي هو بعيد عن وشي. المفروض ان انا طبعا اسهل حاجة اشتغل فيها هي الضلع الخلفي للغرزة. هشتغل، هدخل الف الخيط واخرج معايا 3 حلقات، الف الخيط واخرج من حلقتين، اصبح معانا حلقتين نلف الخيط ونخرج من حلقتين. طيب نكمل بقى دلوقتي. انا عايزه اكمل كام عمود بلفه؟ هنعد بما فيهم طبعا سلاسل الارتفاع: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. يبقى انا كده معايا 2، ادي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 معلش سوري 10 11 12. انا بحاول اشتغل ببطء عشان طبعا ايه اللي لسه مبتدئين يشوفوا الشغل معايا كويس. احنا كده انا فاكره ان احنا عدينا 12، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 مظبوط كده. 13. ناخد بالنا من العدد لان هي قايمه الحكايه على الاعداد. كده 14. طيب بعد ما انا ارتفعت 14 عمود بلفه فوق 14 سلسله من تحت زي ما احنا شايفين بالشكل ده، هعمل ايه دلوقتي؟ من نفس المكان اللي انا واقفه فيه اهو هرتفع 6 سلسله. كده 1 2 3 4 5 6. ارتفعت 6 سلسله. مفروض ان هو قايل لي في الباترون ان انا هشتغل مع ال6 سلسله دول هقفلهم غرزه عنقود، بس هقفلهم مش بغرزه العمود بلفه، بغرزه العمود ب3 لفات. يعني ايه عمود ب3 لفات؟ يعني انا طبعا ال6 دول هم ارتفاع غرزه العمود ب3 لفات، ال6 سلاسل دول.
بيكون معايا حلقة على الإبرة. هلف الخيط ادي 1 2 3 وهروح اشتغل فين؟ هروح اشتغل في اول سلسلة انا ارتفعتها دي. هدخل اهو في الضلع الخلفي منها والف الخيط واخرج. اصبح معايا كام حلقة؟ الحلقة الاساسية اللي معايا اساسا والثلاث حلقات اللي انا لفتهم والحلقة اللي انا دخلت وخرجت بيها، يبقوا كام؟ 1 2 3 4 5. نلف الخيط ونخرج من 2 بقى كام؟ 4. نلف الخيط ونخرج من 2 اتبقى كام؟ 3. نلف الخيط ونخرج من 2 اتبقى 2. لو انا هكمل عمود بثلاث لفات عادي هلف الخيط واخرج من الاتنين دول، لكن انا عايزه اخد الست سلاسل والعمودين اللي بعديهم بثلاث لفات مع بعض في لفه واحده. اذا هبقي الحلقه الاخيره معايا على الابره. هكرر تاني 1 2 3 وهعمل العمود رقم 2 اللي هو بثلاث لفات كده. 2 عمود اهو لغايه اخر لفه معايا، ما بسحبش اخر لفه من الابره. دلوقتي بعد ما معايا دلوقتي الثلاث حلقات هلف الخيط واخرج منهم كلهم مره واحده. شايفين احنا داخلين بقى على الغرزه. احنا دلوقتي ايه في اي مرحله؟ اهي احنا هنا خلصنا خلاص، اللي هي طبعا الجناح اللي هو من الاسفل دوت بتاع الفراشه، الجناح اللي هو تحت. هنروح نشتغل بقى غرزه الواي. تعالوا نشوف بقى غرزه الواي هنشغلها ازاي. انا دلوقتي المفروض ان انا اشتغل غرزة الواي في الغرزة رقم كام من تحت؟ 1 2 3 4 5 6 رقم 7. يعني هعدي 1 2 3 4 5 6 مش هشتغل فيهم، وفي رقم 7 دي اللي هشتغل فيه. دلوقتي انا هو قال لي ايه؟ هنشتغل حرف الواي دوت 3 عمود بلفتين من فوق وعمود بلفتين من تحت. اذا انا عايزة العمود الاول كله يكون عمود باربع لفات، وهنشوف دلوقتي هتيجي معانا شكل الواي ازاي. يبقى فين؟ ركزوا معايا عشان تفهموا فكرتي كويس. انا عندي فوق كام؟ في اول عمود هاخد اول عمود كله على بعضه. اوكي، حتى اوريكم الرسمه كده بشكل ايه كروكي. لو هنعملها على ورقه هاجي كده اهو وانزل كده، وبعد كده الاتنين التانيين هيجوا كده. اتفقنا كده؟ لفتين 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 لفتين. يبقى انا عندي العمود الاولاني عباره عن ايه؟ اهو ده. نسيبنا من الاتنين التانيين دلوقتي. اهي الشكل ده عبارة عن كام؟ عندي لفتين فوق ولفتين تحت. اذا انا اول عمود عندي هيكون عمود باربع لفات. تعالوا بقى نعد. انا دلوقتي ما خدتش مسافات ولا حاجة، انا خلصت خلاص 6 سلاسل واشتغلت في اول سلسلة عمودين 2 عمود بثلاث لفات لغاية الحلقة الاخيرة، ما سحبتهاش وسحبتهم كلهم مع بعض من نفس المكان اللي انا فيه بدون ما اخد اي سلاسل ولا اي حاجة. هلف على الخيط بتاع الابرة بتاعتي الخيط 4 مرات. ادي 1 2 3 4. هعدي من تحت كام زي ما اتفقنا؟ دي اخر واحدة اشتغلت فيها. عد من بعدها 1 2 3 4 5 6 رقم 7. هدخل بقى اهي واشغل العمود ده كامل اللي هو عمود باربع لفات. هلف الخيط واخرج. بقى معايا كام حلقة؟ 1 2 3 4 5 6. هلف الخيط واخرج من حلقتين. بقى معانا كام؟ 1 2 3 4 5. نلف الخيط ونخرج من حلقتين. بقى معانا 4. نلف الخيط ونخرج من حلقتين. بقى معانا 3. نلف الخيط ونخرج من حلقتين. بقى معانا 2. نلف الخيط ونخرج منهم كمان. ده عشان انا بشتغل عمود باربع لفات مرة واحدة على طول. طب انا عايزة اكمل يا رندا حرف الواي، هكمله ازاي؟ رايحين اهو هنشتغل حرف الواي. طيب بقيت حرف الواي اللي معايا كان شكله ايه؟ في عمودين هنا بلفتين. يبقى احنا كده اشتغلنا واحد باربع لفات، 2 منهم فوق و2 منهم هيكونوا تحت عندي دلوقتي. هلف بقى الخيط لفتين وهروح فين؟ انا دي اول لفة من تحت اهي، شايفين بالطول اهو اول لفة من تحت اهي. هي فين بس عشان انا بعيد عن الاضاءة اهي. ودي تاني لفة. هاجي عند تاني لفة، انا عندي الاتنين اللي فوق اهم. عند تاني لفة بعد ما لفيت الخيط مرتين هدخل في الحلقات بتاعتها كده، يعني في نص العمود في الحلقتين بتوع تاني لفة من تحت. بعد من تحت 1 والتانية على طول هدخل واشتغل الاتنين عمود باتنين لفة، والف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج. لسه فاضل لي كمان 1. لف مرتين وهدخل في نفس الفراغ اللي هو رقم 2، اللفة رقم 2 عفوا.
والف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، والف الخيط واخرج من حلقتين، والف الخيط واخرج من حلقتين. بالشكل ده اهو بقى معايا حرف الواي، شايفينه؟ دي غرزة حرف الواي. لو هو بقى قال لي في شرطة من تحت وشرطتين من فوق، انا كده عندي لفتين من تحت ولفتين من فوق. لو ناخد بالنا بدأناها طبعا بعمود ب4 لفات. اما لو هو جايب لي في الباترون لفتين من فوق ولفة واحدة من تحت، يبقى انا في اللفة الاولى فوقيها على طول هدخل واشتغل ايه الاعمدة بتاعتي اللي فوق، واسيب بس ايه، يعني انا مش هخلي بقى لفة، هاخد المسافة على طول اللي فوق اللفة الاولى واشتغل فيها على طول زي ما احنا شايفين. رجعت لكم تاني واسفة طبعا كنت شرقانة فما كانش ينفع اكمل تصوير. في المرحلة دي انا عايزة اكمل بقى ايه اهو الجزئية دي. انا خلصت خلاص الجزئية بتاعت حرف الواي، عايزة اعمل الجناح التاني من الفراشة. هرتفع 6 سلسلة، 1 2 3 4 5 6، وهروح اعمل ايه عمود ب3 لفات، ادي 1 2 3. هروح لسادس او لاول سلسلة طبعا انا اشتغلتها وهدخل فيها وهشتغل زي ما اشتغلت ايه الجناح الاولاني. ادي 1 2 3، واخر حلقة مش هخرج منها، هكمل كمان عمود ب3 لفات في نفس الفراغ اللي هي السلسلة رقم 1 اللي ارتفعتها كده. 1 2 3، اصبح معايا في النهاية كام؟ 3 حلقات الف الخيط واخرج منهم كلهم مرة واحدة. دلوقتي اتبقى لي ايه في الراوند ده؟ خلاص ما اتبقاليش حاجة. هلف الخيط على الابرة وهشتغل خلاص عمود بلفة، 14 عمود بلفة. هنعد طبعا 1 2 3 4 5 6، واروح اشتغل ايه في رقم 7 عمود بلفة، وهكمل بقى عمود بلفة على كل الغرز اللي هتقابلني طبعا لغاية النهاية. كده 1 طبعا اشتغلناه، 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 بالشكل ده. طبعا هو الشكل مش هيبان معانا من البداية كده، لكن طبعا اظن برضك نجيبه حتى فوق الاحمر اهو الأجنحة طبعا الجزء اللي تحت من الفراشة بتاعتي واضح جدا وباين وتحفة. وحرف الواي غرزة حرف الواي طبعا اللي اتعلمناها النهاردة وهشرحها لكم تاني ان شاء الله في فيديو خاص بيه هي شخصيا علشان تكون بشكل اوضح ونشتغلها اكتر من مرة. كده انا اشتغلت ايه الجزئية الاولانية الجزء اللي تحت من الفراشة. طيب انا عايزة اطلع اكمل تاني، هرتفع ارتفاع بقى الغرزة عمود بلفة، ادي 1 2 3. هلف الشغل بتاعي الناحية التانية وعليهم طبعا انا اشتغلت دلوقتي 1 من ال14. هلف الخيط، انا طبعا اول فراغ اللي تحت ده مش هشتغل فيه لان طلعت من عنده، اوكي؟ فكده 1 من ال14، مش عايزة الخبط في العدد. هروح للفراغ اللي بعده في حرف الفي بقى كامل زي ما احنا شايفين الفرونت لوب والباك لوب، يعني الضلع الامامي والضلع الخلفي، حرف الفي كامل او رقم ال7 كامل على الابره. هلف الخيط واخرج والف الخيط واخرج من حلقتين والف الخيط واخرج من حلقتين. طبعا انا كده اشتغلت 2، هشتغل كمان 12 عمود بلفه وهرجع لكم. رجعت لكم تاني، بس في معلومه حابه ان انا اكررها عشان برضك تكون ايه ملحوظه تكون تاكيد عليكم. يا جماعه لو هتشغلي بالغرزه دي شال مستطيل، هتبدأي العدد بتاعك في البدايه عدد السلاسل على قد العرض اللي انت عايزاه للشال، مش الطول. العرض اللي بتلف طبعا على كتفك وعليكي كلك، يعني زي ما اتفقت معاكم اللي هو بيكون 2.5 او 3 متر حسب ما انت حابه. اما لو انت طبعا هتشغليه يعني سكارف او كوفيه، خلاص بقى المقاس اللي انت عايزاه هتكرري بقى العدد ده مره مرتين 3 زي ما انت حابه. لكن لو شال مستطيل العرض هو اللي بتبدأي بيه، يعني انت مثلا لو جيتي
عملتيه مرتين وهتيجي مثلا تقولي لا هجيبه كده هيكون بالشكل ده، لا الفراشات هتكون مقلوبة مش هتكون بشكلها الطبيعي طبعا. احنا عايزين الفراشات يكون ده شكلها وانتي لابسة الشال. اذا عشان تتلف عليكي الشال كامل والفراشات بالعرض بالشكل ده، يبقى انتي هتبدأي سلاسل بتاعتك بالعرض. ارتفاعك بقى هو اللي هيكون الطول، يعني ارتفاع الطول بتاعك هترتفعيه وانتي شغال. طيب في المرحلة دي انا خلصت خلاص 14 عمود بلفة. هرتفع 6 سلسلة، 1 2 3 4 5 6. بعد الستة سلسلة هروح فين؟ هسيب المسافة دي كلها وهروح فوق التلاتة عمود بلفتين دول اهم، اللي هو طبعا التلاتة اللي فوق حرف الواي، واشتغل فوق كل واحد فيهم. مش هنلف الخيط لاني هشتغل حشو. هسيب معايا حلقة على الابرة، هدخل طبعا في حرف الفي كامل والف الخيط واخرج، معايا حلقتين الف الخيط واخرج منه. كده اشتغلت واحد حشو. اللي بعديه هدخل واشتغل 2 حشو اهو. اللي بعديه هدخل واشتغل كده 3 حشو. يبقى ارتفعت 6 سلسلة اهو. ارتفعت طبعا 3 سلسلة من هنا واشتغلت بقيتهم. اعتبرته طبعا من العدد معايا 1 عمود بلفة، واشتغلت بعد منه 13 عمود بلفة. بعد كده 6 سلسلة، رحت فوق الثلاث أعمدة دول اشتغلت 3 حشو. بعد كده 6 سلسلة، 1 2 3 4 5 6. هلف بقى الخيط بتاعي واسيب المسافة دي كلها واروح فوق العمود بلفة بتاعي الأول اهو، الفراغ بتاعه، واشتغل عمود بلفة واكمل بقى ال 14 عمود بلفة بتوعي. وبعد كده ارتفع 3 سلاسل واشتغل بقية ال 14. هخلص ال 14 دول وارتفع كمان واخلص ال 14 اللي فوقيهم، وارجع لكم نكمل الفراشة بتاعتنا مع بعض. رجعت لكم تاني بعد ما خلصت ال 14 من تحت وارتفعت 3 سلسلة ولفيت طبعا الشغل بتاعي للاتجاه التاني. انا كنت هنا اهو، ارتفعت 3 سلسلة ولفيت بالشكل ده بقيت هنا، وكملت ال 14 زي ما احنا شايفين. بعد ما كملت ال 14 عمود بلفة بتوعي هروح اشتغل ايه؟ هشتغل بقى الجناح اللي فوق من الفراشة. شايفين الشكل بتاعنا؟ هشتغله. طب ازاي؟ فاكرين هنا عملنا ايه؟ ارتفعنا 6 سلسلة واشتغلنا ايه؟ 2 عمود ب3 لفات. بس الحلقة الأخيرة ما كناش بنسحبها وسحبنا في النهاية 3 مع بعض. احنا هنعمل كده هنا برضك، بس الاختلاف هيكون معايا حاجة. انا هنا دلوقتي مش هرتفع سلاسل، وهقول لكم ليه طبعا وهي جايه الحكايه مترتبه بالشكل ده. هرتفع بقى ايه؟ مش هرتفع 3 سلاسل او 6 سلاسل. هعمل ايه؟ هلف 1 2 3. هبدا اشتغل العمودين بتوعي بالثلاث لفات في البدايه. طيب ازاي يا رندا؟ ما انا عندي تحت هنا لو ناخد بالنا ايه 6 سلاسل، 1 2 3 4 5 6. في السلسله رقم 6 هدخل. اوكي، انا لفيت 3 لفات. في السلسله اللي تحت رقم 6 هدخل الف الخيط واخرج. بقى معايا زي ما اتفقنا الحلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين والف الخيط واخرج من حلقتين والف الخيط واخرج من حلقتين، واخلي الحلقه الاخيره معايا على الابره. تاني 1 2 3. ده تاني عمود في نفس الفراغ اهو اللي هي رقم 6 سلسله، واخلص العمود بتاعي اللي هو مكون من 3 لفات لغايه اخر حلقه مش هسحبها. دلوقتي انا معايا حلقتين هسحبهم. طب ليه مش 3 يا رندا؟ لاني هكمل بعد كده السلاسل لوحدها. هسحب حلقتين بالحلقة طبعا اللي هي رقم 3 اللي كانت معايا على الإبرة، الحلقتين بتوع العمودين ب3 لفات والحلقة الأساسية. بعد كده بقى هرتفع 6 سلاسل، 1 2 3 4 5 6. هتروحي فين بيهم بعد كده يا رندا؟ في نفس الفراغ هو وهكمل غرزتي. هدخل والف الخيط واخرج واعمل غرزة حشو. معايا حلقتين الف الخيط واخرج منهم بالشكل ده اهو. كمل كده اللي هي ايه؟ الجناح التاني من فوق. طيب عايزين نعمل بقى ايه؟ عايزين نعمل دي اللي هي القرون الاستشعار بتاعة الفراشة. انا دلوقتي معايا ايه؟ قفلت بغرزة حشو، هرتفع فوقيها سلسلة وبعد كده هعمل غرزة البيكو. طيب غرزة البيكو قال لي ان هي تتقفل بغرزة منزلقة. غرزة البيكو بتتقفل بطريقتين، اما تقفليها بغرزة حشو او تقفليها بغرزة منزلقة. الباترون هنا بيقول ان احنا هنقفلها بغرزة منزلقة. اذا انا بعد ما ارتفعت الثلاث سلاسل هحط سلسلة سوري. بعد ما ارتفعت السلسلة هحط ايدي عليها بالشكل ده وارتفع بعديها 3 سلاسل، 1 2 3. البيكو عندي جاية ان هي 3 سلاسل مقفولة بغرزة منزلقة. طيب 3 اهم. هروح اقفل في اول واحدة فيهم، هدخل فيها والف الخيط واخرج منها ومن الحلقة اللي على الابرة كمان.
يبقى اداني الشكل الدائري ده اللي هي قرون الاستشعار بتاعه الفراشه بتاعتي. طيب بعد كده هعمل ايه؟ من نفس المكان اللي انا واقفه فيه بعد ما عملت غرزه البيكو، عايزه اشتغل فوق ال3 حشو اللي تحت دول 3 عمود بلفه بس كلهم مقفولين بحلقه واحده من فوق. طب ازاي؟ هنشوف. معايا حلقه، الف الخيط على الابره، هدخل في حرف الفي لاول غرزه من تحت اهي، هلف الخيط واخرج، بقى معايا 3 حلقات، الف الخيط واخرج من حلقتين واسيب التالتة على الابره. تاني هلف الخيط، انا دلوقتي طبعا معايا الحلقه الاساسيه والحلقه بتاعه العمود الاول، والف الخيط على الابره وادخل في الغرزه اللي هشتغلها، الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واسيب التالتة على الابره. لسه فاضل لي عمود، هلف الخيط وادخل الغرزه بتاعته، الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واسيب الحلقه التالتة على الابره. انا كده معايا كام؟ معايا 3 حلقات بتوع ال3 عمود اللي احنا اشتغلناهم لغايه اخر حلقه ما خدناهاش، والحلقه الاساسيه على الابره، يعني 4. هلف الخيط واخرج منهم كلهم مره واحده. اوكي. طب انا كده عملت قرون الاستشعار اللي هي على اليمين. من نفس المكان بتاعي هعمل 3 سلسله، 1 2 3، وهروح ارجع تاني لاول سلسله هدخل فيها والف الخيط واخرج منها، واخرج كمان من على الحلقه اللي على الابره، وبعديهم سلسله. طيب بعد السلسله يا رندا هتعملي ايه؟ هروح في السلسله رقم 1 من تحت دي، اول واحده اهي، هدخل فيها وهعمل غرزه ايه؟ غرزه حشو بالشكل ده. اوكي. بدأ جسم الفراشة خلاص يبان، راسها اهي، الاجناح بصوا ده ديلها وجناحينها وقرون الاستشعار وراسها اهي. طبعا كده فاضل لنا الجناح الاخير. هنعمل ايه طيب في الجناح الاخير؟ هنرتفع 6 سلسله من نفس المكان اللي انت فيه بعد ما عملتي غرزه حشو، وتاخدي بالك من الفراغ ده هتشتغلي فيه تاني تكملي بقيه الجناح. ادي 1 2 3 4 5 6. هلف الخيط 3 مرات بقى ما ننساش، وادخل تاني في نفس الفراغ ده، وهكمل زي ما بكمل بقى ايه الغرزة بتاعتي اللي هي غرزة العنقود. بكمل العمود لغاية اخر حلقة ما بسحبهاش، بسحبها ايه مع الحلقات التانية بعد كده. كده فاضلي كمان 1 1 2 3 في نفس الفراغ، بدخل والف الخيط واخرج واكمل العمود بتاعي لغاية اخر حلقة بسيبها بالشكل ده. 3 حلقات نلف الخيط ونخرج من ال3 حلقات. طيب بعد كده هنعمل ايه؟ هلف الخيط على طول واروح لاول عمود بلفة من تحت، واشتغل عمود بلفة، واكمل بقى ايه ال14 عمود بلفة بتوعي. بس طبعا قبل ما نكمل ال14 عمود بلفة انا حابة اوريكم شكل الفراشة بتاعتنا قد ايه جميل وتحفة. تخيلي بقى لما يكون الشال كله فراشات كده بالشكل ده بالعرض كده على كتفك او على جسمك، هيكون في منتهى الجمال والروعة. شال جديد، باترون جديد، غرزة جديدة، اتمنى يا رب انها تعجبكم. هنكمل بقى دلوقتي 14 عمود بلفة، وارتفع كمان بعد منهم 3 سلسلة، والف الشغل بتاعي الناحية التانية واكمل 14 عمود بلفة. هكمل ال14 دول وال14 اللي فوقيهم وهرجع لكم. رجعت لكم تاني بعد ما خلصت ال14 عمود من تحت ولفيت وارتفعت وعملت ال14 عمود بتوع السطر الجديد. في المكان اللي انا فيه ده زي ما احنا شايفين اهي الفراشة بتاعتي. هرتفع من نفس فوق العمود ده اهو 6 سلسلة، 1 2 3 4 5 6، وهروح اشتغل ايه؟ هلف الخيط على الابرة واروح اشتغل عمود بلفة فوق راس الفراشة، فوق الجزئية اهي دي. شايفين الفراغ ده؟ هدخل وهشغل العمود بلفة بتاعي، لف الخيط واخرج والف الخيط واخرج من الحلقتين الاخرانيين بالشكل ده، علشان اقفل الشكل دوت، لان الشكل دوت هنبدأ نشتغل فيه فوق المربعات، وبعد كده الفراشات هتكون في الجنبين. وهتنها بقى بالشكل دوت، يعني حسب الباترون بتاعي، ان بنبدأ بفراشة في النص وبيرجع بفراشتين على اليمين والشمال، يرجع فراشة في النص واتنين على اليمين والشمال، وهكذا طبعا. بس وانتي بتعملي مساحة كبيرة او مقاس كبير، هيبان طبعا ان الشغل جميل جدا. هتكون كل الفراشات واحدة هنا وواحدة هنا وواحدة هنا، تكون شكلها حلو جدا. بعد كده 6 سلسلة، 1 2 3 4 5 6، واروح اشتغل فوق اول عمود بلفة هيقابلني اهو، اشتغل فوقيه عمود بلفة واكمل ال14 بالشكل ده. شايفين انا اشتغلت ايه من بداية الراوند؟ الفراشة كمان بقت تحفة وروعة في الجمال، ما شاء الله عليها، يعني بجد بجد تحفة.
اشتغلت 14 عمود بلفة و6 سلسلة وعمود بلفة في المكان اللي في النص اللي هو ما بين طبعا القرون الاستشعار بتاعة الفراشة، وبعديهم 6 سلسلة، ورحت بعد كده اشتغلت ايه عمود بلفة، وهكمل طبعا ال 14 بتوعي. هكمل ال 14 وارجع لكم نكمل الشكل بتاعنا مع بعض. رجعت لكم تاني وكده خلصت ال 14 عمود بلفة بتوعي. هرتفع 3 سلسلة، وعلى فكرة الارتفاع مش هيبقى 3 سلسلة دلوقتي، بس هو اكتر من 3، بس انا قلت 3 عشان اول 3 دول هم اول عمود بلفة عندي. ادي 1 2 3. ده كده العمود بلفة بتاعي اللي في بداية السطر. هلف الشغل بتاعي الناحية التانية، وهرتفع بعد ال3 دول كمان 6، يعني انا هرتفع 9 سلسلة. لكن في البداية هنسيب منهم 3 ارتفاع عمود بلفة، والستة هم اللي هنشتغل فيهم. دي كده اول رقم 1 في 6. ادي 1 2 3 4 5 6. ليه حاطة ايدك هنا يا رندا على الغرزة رقم 3 بتاعة العمود؟ عشان انا عايزة اشتغل في رقم 1 من ال6 دول، عشان كده محددة المكان بتاعي بالشكل دوت. انا اشتغلت 6، هلف الخيط على الابرة 3 مرات. ادي 1 2 3، وهروح بقى للغرزة رقم 6 دي اللي هي رقم 1 بعد ال3 دول، واشغل العمود ب3 لفات بتاعي لغاية اخر حلقة وهسيبها اهو. اخر حلقة ايه سبتها عمود ب3 لفات كمان في نفس الغرزة او السلسلة رقم 6. من تحت هتكون رقم 4 من ال9 بالشكل ده اهو. بقى معايا ال3 حلقات، الف الخيط واخرج منهم كلهم مرة واحدة. شايفين لما اجيب الشغل بتاعي كده اصبح كده دول 3 سلاسل ارتفاع، ودول ايه جناح الاول من الفراش. طيب هنعمل بقى حرف الواي تاني اللي هو ده، نكرره تاني عشان ما تتلخبطوش فيه. هنشتغلوا فين في الغرزة رقم كام؟ هعدي 1 2 3 4 5 6، وفي رقم 7 هشتغل ونعد 1 2 3 4 5 6. يبقى هشتغل هنا بعد الاولاني هنعد 1 2 3 4 5 6، ورقم 7 هشتغل فيه. طيب احنا اتفقنا حرف الواي بنعمله ازاي؟ 1 2 3 4 عمود ب4 لفات، وهدخل في الغرزة رقم 7 من تحت. هلف الخيط واخرج، هلف الخيط واخرج من حلقتين، والف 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 الخيط واخرج كمان من اخر حلقتين، لاني بكمل الغرزة دي لغاية ايه اخرها. طيب هنشتغل 2 عمود ب2 لف. اتفقنا فين؟ هلف الخيط مرتين واروح فوق اللفة رقم 2 اللي تحت دي اهي. شايفين في قلب العمود نفسه ابو لفتين، اللفة الاولى اهي، اللفة التانية اهي فوقيها على طول. هدخل في الحلقتين بتوعها والف الخيط واخد. كده انا عملت لنفسي المكان اللي هشتغل فيه العمودين دول. ده اول عمود بلفتين بشتغلهم لاخرهم، وده تاني عمود في نفس الفراغ اهو بلفتين بالشكل ده. عملنا حرف الواي وجناح الفراشة الاول. بعد كده هنعمل ايه؟ هنروح فين؟ هنروح نرتفع هنرتفع 6 سلاسل. 1 2 3 4 5 6، ونروح نعمل ايه؟ هنلف الخيط 3 مرات. ادي 1 2 3، وفي الحلقة رقم 6 اللي هي رقم 1 من تحت اهي السلاسل بتاعتي، فاول واحدة فيهم من تحت هدخل واشتغل ايه الاتنين عمود ب3 لفات لغاية اخر لفة بسيبها عندي على الابرة. 1 2 3 تاني في الفراغ بتاعي هو وادخل واشتغل غرزتي 1 2 3. في النهاية معايا 3 حلقات، الف الخيط واخرج كلهم منهم مرة واحدة. هلف الخيط بتاعي واروح فين؟ شايفين اخر غرزة اهي، هدخل فوقيها واشغل عمود بلف. ادي 1. طيب بس كده يا رندا؟ لا طبعا مش بس كده، دي كده بداية السطر الاول في الفراشة بتاعتي الجديدة اللي فوق. طيب هنعمل ايه في المكان اللي في النص فوق الفراشة القديمة اللي تحت؟ هكمل بقى. انا شايفين السلاسل بتاعتي اهي، انا كملت كده عمود بلفة. ونسيت اقول لكم على حاجة في البداية. في البداية طبعا احنا العدد معانا
41 غرزة، 40 سلسلة طبعا، و3 سلاسل ارتفاع. حسبنا ال3 سلاسل الارتفاع معانا بقى 41 غرزة. اشتغلت على 14 و13 و14. اوكي، فانا العدد اللي جاي دلوقتي في النص عندي هيكون 13 عمود بلفة، مش 14 زي الجنبين. دايما في الجنبين هيكون 14 و14، وفي النص دول 13. يبقى كده واحد. هلف الخيط بقى وهكمل بقى على ايه السلاسل بتاعتي، لان طبعا معايا سلاسل كده 2، وهكمل 14 عمود. وبعد كده هروح اشتغل فراشة تانية زي دي، هكمل 14 عمود وارجع لكم. رجعت لكم تاني وكده اشتغلت 13 عمود. وسامحوني لان قلت اخر كلمة قلتها معاكم قبل ما افصل، قلت هتشتغل 14 عمود. لا، انا اشتغلت 13 عمود زي ما قلت لكم، في المنتصف دايما هيكون 13 عمود. يبقى كده اشتغلنا 13 اهم، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. طيب انا دلوقتي فوق ال 14 دول هنعمل ايه؟ اول حاجة هنعملها في جناح الفراشة بتاعتنا، واحد من نفس المكان اللي انا فيه، 1 2 3 4 5 6. نلف الخيط 3 مرات وارجع تاني لاول سلسلة، واشتغل بقى ايه اول عمود من الاعمدة للثلاث لفات لغاية اخره، واسيب الحلقة الاخيرة طبعا. 1 2 3 ونكمل الجناح الاول، بسيب الحلقة الاخيرة، وفي الثلاث حلقات دول بسحبهم مرة واحدة. هنروح نعمل حرف الواي التاني، 1 2 3 4 زي ما اتفقنا. هفوت 1 2 3 4 5 6، وفي رقم 7 ايه هدخل واشتغل ونعد من الشمال، 1 2 3 4 5 6 كده 7. 1 2 3 4 5 6 هنا، وهدخل الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، والف الخيط واخرج من حلقتين، والف الخيط واخرج من حلقتين ومن حلقتين ومن حلقتين. هرجع الف الخيط مرتين، واروح فين؟ فوق الحلقتين اللي هما بعد تاني لف اهو في نص العمود نفسه، واشتغل بقى ايه العمودين اللي بلفتين. دي 1 2 بالشكل ده. طيب بعد كده نعمل ايه؟ احنا كده خلاص رايحين. هنرتفع 6 سلسلة، 1 2 3 4 5 6، 1 2 3، واروح لأول سلسلة نشتغل بقية الجناح. ادي 1 2 3، والحلقة الأخيرة على الإبرة هسيبها، 1 2 3، وارجع تاني اشتغل عمود ب3 لفات، 1 2 3. أصبح معايا 3 حلقات اهو. الف الخيط واخرج كلهم منهم مرة واحدة. هلف الخيط على الإبرة واروح لآخر غرزة عندي ايه اللي جايب كيرف مايل دي، هدخل فيها واشغل عمود بلف بالشكل ده. بدأنا طبعا اهو الشكل واضح جدا. بدأنا الجزء التاني من الفراشات، بقت واحدة هنا واحدة هنا بالشكل ده. اعتقد ان انتوا كمان عارفين احنا هنرتفع ونشتغل ازاي. انا دلوقتي هرتفع ايه؟ مفروض هرتفع 1 2 3 4 5 6 7 8 9، ولف الشغل بتاعي كده. 3 منهم اول ارتفاع للعمود بلفة، والستة اللي هم هيكونوا المسافة اللي هنا دي. طبعا هروح فوق ال3 عمود بلفتين اللي هم في حرف الواي، واشتغل 3 حشو كده، 1 واللي بعدها 1 كده 2 واللي بعدها ايه 1، يبقى 3. هنعمل ايه بعد كده؟ 6 سلسلة، 1 2 3 4 5 6، فوق ال14 عمود. 14 عمود، لا سوري 13 عمود، سامحوني لاني انا طبعا بتلخبط ما بين ايه اليمين والشمال والمنتصف ده. لكن هنا طبعا انا اسست معاكم الموضوع 14 14 13، ملكوش دعوه بقى لو انا قلت 13 هنا او 14 هنا، معلش لاني طبعا بشتغل وببقى مش مركزه انا بقول ايه بالظبط في الحته دي. كده 13 عمود هنشتغل فوقيهم 13 عمود بلف، وبعد كده 6 سلسلة، ونروح فوق ال3 دول نشتغل 3 حشو. بعد كده 6 سلسلة، وفوق السلسلة دي اهي الفراغ ده باين اهو. الحلقة دي هدخل فين؟ هدخل هنا بعد ال6 سلسلة وهقفل عمود بلف. اوكي،
هكمل لغاية ما اوصل للجزئية دي وبعد كده هرجع لكم. رجعت لكم تاني بالشكل دوت اهو الشكل بتاعنا. المرحلة اللي جاية بقى هنكمل بقية اللي هي الجناحين اللي فوق والراس الفراشة والقرون بتاعتها. هلف الشغل بتاعي كده الناحية التانية زي ما احنا شايفين. من المكان اللي انا فيه ده انا مش هرتفع حاجة. طب ليه يا رندا مش هترتفع حاجة؟ يعني طبعا انا هرتفع، انا اسفة طبعا هرتفع 3 سلسلة اللي هي العمود بلفة دي 1 2 3، ومش هرتفع بقى، احنا كنا دايما بنبدأ الجناحات بستة سلسلة في البداية وكده. لا هنا هيكون مختلف شوية. هنشوف مش اختلاف طبعا غريب، لا الاختلاف اللي هو بيكون من عدلة الشغل بتاعنا. هلف الخيط 1 2 3 واروح فين؟ هروح نفس اللي عملناه طبعا في الجزء اللي فوق، لان الجزء اللي فوق بيختلف عن الجزء اللي تحت. احنا تحت بنبدأ بالسلاسل وبعد كده نعمل العمودين، فوق بنبدأ بالعمودين وبعد كده السلاسل. فهمتوا بقى الاختلاف اللي انا بقصده كده؟ بعد ما ارتفعنا 3 سلاسل 1 2 3، يعني مش هرتفع بقى 6، لا هرتفع 3 بس، وبعد كده هلف الخيط على الابره 1 2 3 واروح للسلسله 1 2 3 4 5 رقم 6 اهي. هدخل واشتغل الجناح الاول بتاعي. ادي 1 2 3 واسيب الحلقه الاخيره على الابره 1 2 3 في نفس الفراغ تاني. بدخل واخرج 2 و2 و2 واسيب الحلقه الاخيره على الابره كده. هقفلهم. انا معايا الحلقه الاساسيه والحلقتين بتوع العمودين، هلف الخيط واخرج منهم، والست سلاسل اللي جايين هيكونوا 1 2 3 4 5 6. هروح بيهم فين؟ على نفس الحلقه هدخل فيها اهي اللي اشتغلت فيها العمودين بلفتين. هدخل وهشغل غرزه حشو. هلف الخيط واخرج والف الخيط واخرج من الحلقتين. اوكي. طيب بعد غرزه الحشو ارتفع سلسله، وبعد السلسله همسك ايدي على سلسله 1 2 3، وفي اول واحده من الثلاثه هدخل فيها والف الخيط واخرج منها، واخرج كمان من السلسله اللي على الابره. عملت غرزه بيكو مكونه من 3 سلسله وقفلتها بمنزلقه. طيب بعد كده نعمل هنلف الخيط على الابره واروح فوق ال3 غرز اللي هما الحشو دول. هشتغل 3 عمود بلفه بس، مش هسحب اخر حلقه في كل عمود. ادي 1 خرجت حلقتين وسبت الحلقه الثالثه تاني. هروح للغرزه اللي بعدها، لفيت الخيط وخرجت من حلقتين وهسيب الثالثه على الابره تاني. بلف الخيط على الابره وادخل في اخر غرزه اهي رقم 3، الف الخيط واخرج، هلف الخيط واخرج من حلقتين واسيب الثالثه على الابره. بقى معايا 3 حلقات بتوع ال3 عمود بلفه اللي احنا اشتغلناهم لغايه نصهم، والحلقه الاساسيه على الابره. الف الخيط واخرج منهم كلهم مره واحده. من نفس المكان اللي انا فيه هعمل غرزه بيكو 1 2 3 سلسله. هروح لاول واحده ادخل فيها والف الخيط واخرج منها ومن الحلقه اللي على الابره كده عملت بيكو مقفوله بمنزلق. بعديها سلسله زي ما بعمل في اليمين بعمل في الشمال. طيب بعد السلسله هنروح نعمل هعمل بقى المره دي 6 سلاسل. ادي 1، لا سوري، هروح بعد السلسله دي اهي هقفل هنا بغرزه حشو في اول سلسله، لان هي اللي هرتفع منها الجناح التاني بتاعي. يعني بعد البيكو ارتفعت سلسله وقفلت في اول سلسله من ال6 اللي تحت دول بغرزه حشو. بعد كده هرتفع بقى 6 سلسله 1 2 3 4 5 6، بعديهم 1 2 3 ونروح لاول سلسله ونشتغل جناح الفراشه بتاعنا اللي هو غرزتين بعمود ب3 لفات لغايه اخر حلقه بنسيبها على الابره. دي 1 2 3 اخر حلقه على الابره 1 2 3. هدخل في نفس الفراغ سلسله رقم 6، الف الخيط واخرج من 2، الف الخيط واخرج من 2، الف الخيط واخرج من 2 3 مرات، والحلقه الثالثه على الابره. بقى معايا 3 حلقات الف الخيط واخرج منهم كلهم مره واحده. هروح الف الخيط واروح اشتغل فين؟ هسيب بقى السلاسل كلها واروح لاول عمود بلفه اشتغل عمود بلفه، وهكرر فوق ال13 عمود بلفه. اديني فاكره اهو المره دي 13 عمود بلفه زيهم عفوا. وبعد كده هروح للمكان دوت وهكمل الفراشة بتاعتي التانية زي دي بالظبط بنفس الطريقة. احنا ارتفعنا طبعا في البداية اشتغلنا اشتغلنا 2 عمود بلفة وبعد كده السلاسل وقفلت بحشو، وبعد كده ارتفعت سلسلة عملت بيكو
وبعد كده عملت ال3 غرز اللي هم عمود بلفه لغايه اخرهم، وخدتهم كلهم ال3 في لفه واحده. بعد كده عملت بيكو، وبعد كده ارتفعت، عملت بيكو بعديها سلسله، وبعد السلسله قفلت بحشو في اول سلسله من ال6 دول. رجعت ارتفعت 6 سلسله، ورجعت تاني للمكان اللي انا دخلت فيه بالحشو، عملت 2 عمود ب3 لفات، وخدتهم كلهم 3 حلقات مع بعض في لفه واحده زي ما بنعمل طبعا الجناح بتاعنا. وبعد كده لفيت الخيط على الابره على طول، ورحت الاول عمود من ال13 واشتغلت بقى ايه العمود، وبعد كده هكمل ال13 عمود الباقيين. بعد كده هكمل دي الفراشة التانية، هكملها بنفس الطريقة اللي عملت بيها الفراشة الأولى. وزي ما احنا شايفين باجي في النهاية خالص بعد ما بخلص الجناح التاني، بعد من تحت اهو 1 2 3 سلسلة، وفي رقم 4 بدخل هنا وبعمل عمود بلفة. هكمل لغاية هنا لغاية ما اعمل عمود بلفة وهرجع لكم. رجعت لكم تاني، وبكده اكون كملت الفراشة التانية بتاعتي. زي ما احنا شايفين قد ايه الشكل رائع وجميل بالشكل ده. المرحلة اللي جاية، السطر اللي جاي طبعا هرتفع ايه بقى؟ المفروض ان احنا طبعا بنرتفع عمود بلفة 6 سلسلة، بنعمل عمود في المنتصف هنا عند راس الفراشة 6 سلسلة، ونروح نكمل 13 عمود 6 سلسلة، واروح فوق راس الفراشة اعمل عمود 6 سلسلة، وبروح فوق المكان الاخير اللي هو السلسلة رقم 3 اللي هي دي اهي، او اخر جناح الفراشة، واعمل عمود بلف بالشكل ده. طبعا زي ما احنا عملنا اخر سطر في الجزئية دي. السطر اللي جاي هيكون عبارة عن ايه بقى؟ بعد كده هترتفعي 3 سلسلة، تكملي ال 14 عمود بلفة، هيكونوا طبعا فوق الفراغات اللي هنا دي، هيكون فوق السلاسل اللي هنا. ترجعي تأسسي في ال 13 سلسلة دول او في ال 13 غرزة دول، هتأسسي فراشة من فوق في المكان ده هنا اهو، وبعد كده 14 عمود بلفة. هيكون الشكل بتاعك بقى كده بالشكل دوت زي ما انت شايفاه. زي ما قلتلك لو حابة تعملي شال مستطيل، هتعملي العرض بتاعك كله في البداية، وبعد كده الارتفاع الطول بتاعه هيكون هو الارتفاع بتاعك. عفوا. لو هتعمليه سكارف او كوفية، اكتفي طبعا بمرة او مرتين زي ما انت شايفة كده بالشكل ده. عفوا. يمكن بس عشان الفيديو كان طويل شوية. دي كانت الفكرة بتاعتي النهاردة، الشال زي ما اتفقنا اللي بشكل الفراشات، وشرح باترون الفراشات وغرزة الفراشة، وكمان غرزة الواي. واتفقت معاكم ان شاء الله هشرح لكم غرزة الواي في فيديو خاص بيها طبعا لوحدها، واكثر من غرزة جديدة. دي كانت فكرتي النهاردة، اتمنى يا رب انها تنول اعجابكم. لو عجبكم الفيديو اعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي.